حليمة، وحليمه. نعم بابا. على انت سميتك حليمه؟ انا بنتها، بحال بحال، غير ما بغيتش نخليك تتعيط. فين هي امك؟ من قبيلة وانا تنعيط عليها، قرصتي بتخرج من بلاصتها. ماما راه ما كايناش. ما كايناش؟ علاه فين مشات؟ راه مشات للحمام تكمد عظامها. مشات تكمد عظامها، ايوا حتى جي غادي نهرشهم ليها. اش دار شي حمام؟ قلت لها اليوم جاي عندي الفقيه، بغيت تغدى عندي، هي يلاه بان ليها الحمام. ايوا بتكون هي نسات. بتكون نسات. حيدي بعدا ديك المسكه من فمك يا هاد العوجه، ياك شحال مرة تنقول لك الا كنت تنهضر معاك لا باقي تبدا تندغي عليا المسكه تما يا هاد الشيخه الاخرى. المهم رجعوا لموضوعنا، اش قلتي شكون اللي جاي؟ تجيك في الراس ان شاء الله. وقلت لك جاي عندي اليوم الفقيه، بغيت تغدى عندي، امك الحادقه مشات قالت لك الحمام تحمحم، ما عرفتش اش بتحمم فيه. ودابا على فين كاين المشكل دروك؟ فين كاين المشكل؟ على بنتي ما عرفتي كاع فين كاين المشكل. اصلا من الصباح انا تنبزباطي وهنايا، وراه قلت لك جاي السيد بغيت تغدى عندي، جاي الفقيه بغيت تغدى عندي. يا عباد الله، امك فينا هي اللي بطيب اليوم الغدا؟ فينا هي امك؟ ويلي يا بابا انت كي تتكبر الموضوع. على بابا انت اش والد؟ راه نيت اش والد، ما عرف كاع انا اش والد. والد الحداقه. على علاش كندير هنا بابا؟ ها دابا اشنو انت اللي بطيبي الغدا ولا شنو؟ على بابا انا حيدتي مني البركة ولا شنو؟ تتغوت شكون اللي بيطيب الغدا؟ شكون؟ ويلي بابا انا كاينه وتتغوت وتتعصب راسك. انا غادي نطيب الغدا. راه منين تتمشاو بنت للخدمة وتيجيو شي ناس راه نبدا نعاون بابا، تنعاون زعما ماما ياك، وراه اغلبية انا اللي تنطيب، فهمتي؟ ما تنبيش نقول لكم، ما تتبيش تقول لكم مي ماما، ما تتبيش تقول لك بلا انا نطيب، فهمتي؟ اما كلشي الشغل دار عليا انايا ياك. المهم يلا قضي الغرض، يلا سميتو طيبي الغدا. ايوا قول لي اش نطيب، اش نصب ليكم؟ صافي حنت الفقيه عزيز عليه السكسو، صافي السكسو. السكسو؟ ويلي ابا السكسو على تتف نهارو. السكسو تيبي يومين وتيبي الصبر، ويلي السكسو ياك. صافي شي طاجين يكون مليح. ايوا الطاجين تنصر على الطواجن. يلا كون هاني ابا دابا نقاد لك الطاجين. يلا الله يرضي عليك يا بنتي، الله يسعدك. امين امين. يلا الله يخليك ليا صافي. يلا دركي دغيا وغسلي يديك، لا بغيتي طيبي غسلي يديك. يا بسم الله يا بسم الله يا بسم الله. مرحبا مرحبا بسي الفقيه، نهار كبير هذا ملي جيتي عندنا. الله يكبر بك السي الرداني، ما عنديش والله السي الفقيه ما عاد كيطرى لك تا جيتي عندنا اليوم تغدى. ديما تنقول لك يلا تغدى معايا، كنعرض عليك كتقول لي سي تا المرة اخرى تا المرة اخرى، ديما كتصدرني. السي الرداني وما تسني حلوف، تلاقيت نيت مع حسن قال لي مشي عندهم للدار باش نتغدى معاه، قلت ليه لا حيت ما بغيتش نخوي بيك وصافي. ياك حسن السكليس راه تلاقيت معاه نيت في الحانوت تيتقدى، تقدى البيض، تقدى البيض السي الفقيه، بيض يطيب لك البيض. ويلي هذاك هو الغدا، هذاك هي العراضه. على السي الفقيه انت ديال البيض، تكون تتصلي بالناس السي الفقيه تتفشها، تخسر صلاتك وتخسر ديال سميتو ديال الناس الاخرين. انت السي الفقيه انت ديال الاكرام، انت راه بلا ما نقول لك راك عندنا عزيز. لا لا السي الرداني، لا ما تقولش هكاك السي الرداني، حنا راه ما تنتشرطوش حنا، عرفتينا حنا كي دايرة. اي السي الفقيه، ولكن لا السي الفقيه راك عزيز عندنا ومرحبا بك، راك جيتي للدار الكبيرة، خصك تعرف السي الفقيه راك جيتي للدار ديال الكرم. انا الناس اللي عزيزين عليا راه تنكرمهم مزيان. شوف عرفتي بنتي المالحه قلت لها راه جاي عندنا السي الفقيه اللي هو انت بغيت تغدى عندنا، والله الا مسكينه لا شي 6 سوايع في الكوزينة، ما شاء الله 6 سوايع ما قال لك قرقلا قرقلني قرقلا مسكينه ما والله العظيم الا ما عزتك عندها حتى هي، الا واخا ما تصليش عندك، ولكن شوف مسكينه ما جلساتش. وسي الرداني الله يخلي لك بنيتك والله يصلحها لك. امين السي الفقيه امين، واخا نيت خاصها شوية ديال الاصلاحات شوية، ولكن نتمناو الخير ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا بابا. نعم. نحط الغدا. على طاب الغدا. ويلي راه طاب الغدا. ويلي غير طاب الغدا ياك. واخا. واخا، سير بنتي جيبي الغدا، سيري واخا ماشي مشكل. يلا واخا نجيب لكم دابا الغدا. وكي درت ليها الملعقه دغيا زرمت البن طيبت الغدا. ويلي تنحقرها نيت. سير بنسولك نيت على ما تجيب الملحة الغدا. هيا السرداني سول. ما كتعرفش راحتك. البنكه ديال البنك الاسلامي، البنكه ديال الاسلام. ايه. بدينا نتسلف واحد 10 ديال المليون، بنتسلف 10 ديال المليون وبغيت نردها كريدي، ردها كريدي بالصيام، نبدا تنصوم بحال هكا الاثنين والخميس، ولا كاع الا ما باوش نزيد حتى الجمعة، نبدا تنصوم الاثنين والخميس الجمعة. واش من نيتك السرداني؟ الله يهديك. ولا ما كاينش. السلام عليكم تاني. وعليكم السلام بنتي، زيدي زيدي مرحبا. زيدي يا بنتي، الله يرضي عليك يا بنتي، الله يرضي عليك يا بنتي. حتى داك الطويجين. فين هو الغدا؟ ويلي بابا قدامك. طاجين ديال البيض. بابا مال البيض بابا، راه البيض زين، فيه فيتامين D وفيه فيتامين A وفيه C، ياك السي الفقيه؟ هيا بنتي فيه منافع كبيرة. وتماره قليله. بنتك المالحه 6 سوايع في الكوزينة باش صوب لينا البيض. هذا راه كيتسمى بحد ذاته تيتسمى مجهود، ماشي مشكل، تيتسمى مجهود ماشي مشكل. واخا يلا سيري جيبي الخبز، سيري جيبي الخبز. واخا. الخبز راه ما كاينش بابا. شنو ما كاينش؟ علاه ما عجنتيش؟ ويلا بغيت علاش تقول هاد الهضرة قدام الفقيه؟ علاه تنعجن بابا؟ شنو عمرني عجنت؟ سيري للحانوت، سيري جيبي الخبز. الحانوت راه كلشي سادي، راه قبيلة بندير غير الملحة وداك البيض بندير غير الملحة، خرجت لقيت كلشي الحوانت سادين. على دابا الطاجين هذا ما فيه ملحة؟ لا والو ما فيش. السرداني واش هاد البراد هذا فيه اتاي؟ فيها اتاي، فيها اتاي. غير عم سخنا هذا اتاي، سخن. هاك سخني بعدا غير هذا اتاي، سخنيه. واخا. سيري وكان من بعد نتفاهموا. الو صاحبتي، لاباس عليك؟ بخير. فين غبرتي يا صاحبتي؟ فين؟ الو انا ما كنسمعكش، بلاتي نخرج برا، ما كنسمعكش اش تقولي. سرداني؟ نعم. ريحة اتاي. هي راه ريحة اتاي نيت، راه ياك شتعتينا الملحة باش سخنا اتاي. الملحة؟ والملحة؟ نعم بابا عيطت عليا. فين اتاي؟ هو كيسخن. كيتحرق يا مخطوطات الوالدين، كيتحرق. وين نسيتو.